مهرجان كارتاج الدولي. نتصور لو كان نبحث على عنوان لهذه السهرة باش يكون لطيفة تونسية حتى النخاع. لطيفة الليلة غنيت بحب، غنيت لجمهورها الغفير جدا، يعني أي حاجة طلبها منها. رينا الريبرتوار تاعك، رينا الجديد بتاعك، رينا تصور ركحي مزيان على الاخر، رينا كوريغرافيا على ال scène. لطيفه، الدورة 55 و57 و59، باش يكون سؤال بسيط قبل ما نحيل الكلمة للزملاء: شنو احساس في الدورة 59 وشنو تبدل مقارنة بالدورات السابقة؟ D'abord, merci beaucoup على وجودكم و نقول لك حاجة، أنا بالنسبة لي اللي تبدل هو مزيد من الحب، حب أكبر، حب أكثر، ثقة الناس فيا الحمد لله يا رب هي اللي تخليني فرحانة. جمهوري يفرحني من كل قلبي. كنت stressée ما نقولكمش، أنا و l'équipe technique نحب نحييهم الكل. كريستيان، merci beaucoup avec toute l'équipe كلكم qui sont là، ميرا، يسرا. كنا عاملين groupe على الواتساب قاعدين نخدموا على العرض شهرين، وطبعا مدام سهام بالخوجة معانا والكوريغرافي والدنيا. فنحب نشكر وزارة الثقافة parce que عاونونا على كل حاجة طلبناها، على كل حاجة في الإضاءة، في التكنيك، الحمد لله توفيق من الله سبحانه، الحمد لله يا ربي. أنا خفت برشا و j'avais beaucoup de stress وقلق، mais ربي كرمنا بالجمهور. جدا. نحيل الكلمة كان فما سؤالات. مساء الخير لطيفة، أهلا وسهلا ومرحبا بك. نعاود نقول لك الحمد لله على السلامة. يعيشك ربي يخليك. لطيفة، يظهر الحفلة نتاع اليوم حفلة العمر. الحمد لله. معناها حفلة غير على حفلات لطيفة الكل اللي نعرفهم. فما برشا recherche، فما scénographie، فما إخراج، حفلة مزيانة، معناها حفلة أخرى غير اللي نعرفها. الحاجة الوحيدة اللي نلوم عليها يمكن وحتى الجمهور عدل ال message هذايا، علاش لطيفة عملت ساعتين بالملي؟ علاه ما زادتش نص ساعة؟ لا كنت عليا نزيد ساعة أخرى. أنا كنت عليا. الحاجة الوحيدة اللي ربما الجمهور معناها أنا وصل لي ال message هذا، فهمت؟ قالوا لي تونسية متوحشة تونس، تحب بلادها، في عيد الجمهورية، ماذا بينا كانت تعمل حفلة أطول برشا. احنا طول عمرنا في قرطاج ديما ل 12 لازم الحفلة تكمل، لازم الحفلة توفى ديما ل 12. اليوم بالذات طلب مني يا جماعة يلزم قبل الاخبار بتاع ل 12 حاولوا يكون برنامج يعني يوفى ل 12. هذه حاجة، حاجة اخرى كما انت قلت، merci ل l'équipe technique encore une fois، ال scénographie، الدنيا، الجرافيك، الإضافة، ال chorégraphie، tout ça. العرض متنظم معمول بحيث ان احنا فما اغاني مدتها لازم تكون هي المدة، ما نطولوش، ما نزيدوش اغاني اخرين. علاش؟ خاطر مرتبطين بال scénographie، المخرج عامل mise en scène بحيث ان احنا الاغاني ورا بعضها، وعملنا بروفيت برشا على الحكاية هذيا. و en plus من ادارة المهرجان لطيفة عايشك ما نحبوش نفوتوا ل 12، فانا كنت ملتزمة. ملتزم زاده، لكن كانك عليا نقعد للصباح ما عنديش التزام دقيق بال conducteur بتاعك زاده، هذا لاحظناه. بالضبط. شكون؟ مساء الخير، معكم مهلا الحبشي، مهلا بن حسين. لطيفة، بالاول حبيت نحييك، كانت سهريه ممتازة، الجمهور تاعك برشا، فرحوا بيك برشا. كنت في تفاعل الجماهير اغلبهم كانوا فرحانين بالاغاني اللي غنيتيه. ممكن لاحظوا حاجة انه قالوا علاش لطيفة ما عملتش كوكتيل تونسي بخصوص سهريه. انا ما نحبش نغني اغاني غيري، يعني انا غنيت تونسي يمكن 4 ولا 5 اغنيات ولا اكثر، يعني نحب نغني اغنياتي، ما نحبش نعمل كوكتيل تونسي لمطربين اخرين. انا عندي كوكتيل تبارك الله، وعندي ريبرتوار نتاع 35 ولا 40 album، carrière 30 سنة، مش باش نجي نغني كوكتيل تونسي. فما غيري برشا يطلعوا على المسرح ويغنيوا كوكتيل تونسي. juste نكمل السؤال ما ننساش. تفضل. هي فرحه والجمهور كان فرحان بيك، والجماهير انتظرتك déjà لطيفة، وديما تنتظرك وديما على الموعد معاك مهرجان كارتاج. حبيت ناخذ تعليقك ربما في الايامات الفارطه. ربما كانت فما حملة قالوا علاش لطيفة كارتاج مرة أخرى، حبيت ناخذ تعليقك ما تسالش. أنا كانك عليها تعرف شو نقول لهم؟ واش خاص لو كان العام الجاي نكون في كارتاج. عايشك، خاطر أنا عمال ما كنتش في كارتاج، عمال أنا من عام 23 ما جيتش في كارتاج، عمال كنت تباركة في صفاقس، وأنا نطلب من إدارة قرطاج نتمنى العام الجاي خاطر الستينية يكون المهرجان، نتمنى نكون موجودة في قرطاج. ما سمعتش شكون؟ إيه؟ نعملوا أي حاجة. وليد عبد اللاوي دار الصباح. مرحبا خويا. اليوم فما تفاعل كبير الجمهور، حتى واحد ما نجم ينكرو، ونجاح من حيث انتقال الاغاني سواء من القديم والا الجديد. بالنسبة لك انت كفنانه تونسية كيفاش ريت عرض اليوم؟ معناتها باش يكون انطلاقة جديدة لطيفة العرفاوي ام يعني لمسه وفاء للماضي؟ ام لمسه وفاء للماضي معناتها كل ليلة ليلة موتور ولا شنو؟ الو كيفاش؟ سامحني، بالنسبة للسؤال الثاني عندي سؤال ثاني، يعني كنت اعربت اكثر من مرة في تصريحات اعلامية كونك معناتها ترغب في مشاركتك في بعض الانتاجات الدرامية سواء تونسية انتاجات درامية درامية سواء تونسية او خارج تونس، يعني فماشي اتصالات اول نعم اول حاجة كيفاش شفت سهريه اليوم؟ لو كان نقول لك هالانسانه من قداش من عام تمنيت هالسهريه تتعمل في كرتاج، وهوني نقول شكرا والف شكر للسيدة الوزيرة السيدة امينه الصرافي. انا هذا العرض الاكبر منه قدمته برشا قبل في المهرجان ولم يكن هنالك اهتمام، لكن السنة انا يظل عملت خطوة من اللي طمحت ليه، اللي انا حبيت نعمل. كانت امنية حياتي على مسرح قرطاج نعمل un show musical، معناتها musical يكون فيه استعراضات، يكون فيه حتى تكلمت برشا قبل على الموضوع هذا، لكن السنة بقدر الامكان على الاقل، مع انه الوقت ما سعفناش، تعرفوا الوضع اللي كان في المنطقة العربية ككل، ما كناش نتخيلوا فما صيفية باش تتعدى لاباس، لكن بقدره قادر كريم ان شاء الله الجايات يكون طموحي باش يكبر اكثر.